سميرة الداودي بغات ترفع على زاكستر دعوى قضائية. انني في ورطة يا اصدقائي. والشكر للمحامي. علاش؟ كيفاش؟ وفين وصلات القضية؟ بما انها رفعات الدعوة وجابت ارفع محامي كاين في المغرب. هيهات، تبعوا معايا القصة كاملة اصدقاء. Zaxter. حيت تكون درت واحد الفيديو عليها، درت réaction على واحد الفيديو اللي هو public، مليوح للعامه، اي واحد عنده الحق يكريتيكيه ولا يدوي عليه. الجريمة اللي يقدر يدير خايبة هي انه يخرج اكذوبات، ولا ما خرجت لا اكذوبات لا والو. شنو دارت هاد سميره؟ كانت مشات عند واحد الفقيه يهودي كاين في المغرب، عنده مكتب ديالو. غنوريكم مقتطف من الفيديو، تبعوا معايا هاد الفيديو، بارطاجيوه اصدقائي. باللحيه والجلابه هنا. غادي تلقاني داير حصيره وبارك فيها، كي غادي نبان لك؟ غادي تثقي فيا؟ جميل جدا. دابا اللي بغاو يقولوا لينا هو ما نثقوش في اللحايه. اللي عنده شي مشكل في حياته او لا حس براسو ماشي هو هذا. هاي اكبر ماشي اكبر داعمه، اكبر دليل هو لابسه القبعة ديال اليهود. كيفاش انت بكون ديالك مسلمة ولابسه قبعه ديال اليهود غتمشي عند القاضي تقولي لهم قال عليا لابسه قبعه اليهود؟ it's fact، حقيقه، هي حقيقة تنشوف فيها انا قدام عيني قلتها. وقتاش الاستاذة القارية تقدري تدعيني هي لا درت لك التشهير بشي فيديو ما ليحاش public، كاين privé عندي بوحديتي وخرجت للناس ودويت وقلت للناس ها هاد الفيديو اش كاين وخرجت اكذوبات عليك. زيدوا كملوا الفيديو. حاجة اللي هي موقفه ليه هادشي. انني نكون هذا اول سؤال طرحه. واخا. ها انا تفكرت دابا شنو سبب التوجه. انا شفت هذه بالكحل، نشوف الازرق. مشاهدينا الكرام، واش غتجي معايا؟ دخلات هادي صافي. ياك. ولكن حاجاتك زوينة. دخلات هادي. زوينه. انا اول مرة كنشوف شي مول الجواد beau gosse وزوين ومقاد وداكشي très chic. قلت لك هو وجوادو سينين، راه حتى الجواد فيهم وفيهم. انا طالبه التسليم. مرحبا. هاد الطاقية في الكحل شنو سبب تواجدها هذا؟ الا دخلنا عند شي دري مثلا، انا ماشي غادي نبعد لك على الموضوع. نعم. انا عزيز عليا ندلع نفسي. دلوعه، اوه دلوعه. هكا يعني الناس اللي كيجيو عندك كيكون عندهم اعمال سحريه، اعمال سفلى واعمال ماشي كل شيء عنده السحر. نعم. حنا هذا واحد الموضوع حنا غادي نهضروا عليه. راه الناس ما تيعرفوش يشخصوا الحالة ديال المريض اللي قدامهم. جميل جدا. حاله جات لعندك وشخصتها، هذا التشخيص ديالك تيكون مبني على ماذا؟ تيكون مبني على مراحل. هادشي تنهضر لك عن اسير هضر ليهم لهيه، حنا مسلمين، بلاد مسلم، ما تدخلوش لنا هادشي لبلادنا، انا ما نديرو به. دابا نوريكم ال commentaire ديالها في ال page ديالي، ما تشاورتيش شي commentaire لي حتى انايا غادي نرفع عليك دعوه قضائية. نقراو ال commentaire شنو فيه ونحلوه نقطة بنقطة. بارطاجيو اصدقاء، غادي يمشيو يدفعوا ليا هادو شي دعوه صحابك، حنايا ماناش دايرين. اسمع اسمع سميرة الداودي، اسمع اسمع زاكستر، نهار نوقفك قدام القضاء انذاك فتكون هضرة أخرى. ما عندك منين يكون ليك تفاعل. دخل قلب على فيديوهات من 2017. باش نشرح لك لاله سميرة، أول حاجة خدام بخدمتي الحمد لله، كندير إخراج الفيديوهات والإشهارات في المغرب باش تعرفي مصدر الرزق ديالي ماشي هو la page. مزيان. ثاني حاجة باش توقفيني عند القضاء، اشنو غادي تقولي لهذا القاضي؟ تحياتي للقاضي. شنو تقولي للقاضي؟ غتقولي له راه ليا فيديو ديال 2017 و public العامة، داك الفيديو باقي لحد الان في ديك la page publique. وقتاش تقدري تدعيني؟ انا نخرج القانون بحكم انني قاري شوية القانون. وقتاش تقدري تدعيني؟ هي نهار نخرج شي فيديو ما لهاش نتيا public اللي هو فيديو privé، ونوض انايا ونخرجو للناس ونوريه للناس، ديك الساعة عندك الحق انك تقاضيني وانك ترفعي عليا دعوى قضائية وتصيفطيني للسجن بها. mais malgré ان فيديو تيشوفوه الناس كاملين والناس كاملين تيعلقوا، حتى عندي الحق انني ندير عليه فيديو ونقول الراي ديالي malgré يكون قديم. واخا قديم، واش انا كذبت عليك في داك الفيديو؟ ما كذبتش عليك، درت ردة فعل. انا يلاه وصلني، انا مازال عايش في 2017، انا ما وصلتش لدابا. ندوزو للنقطة الثانية. قلنا 2017 ونزلهم وبدا تسب والناس تسب في التعاليق وانت ترد عليهم، والقانون لا يحمي عباد الادسنس. كاين شي عباد الادسنس، كاين عباد الله، عارف انا عباد الله منين جبتي هاد عباد الادسنس؟ كايناش. انا هي اول حاجة قلت لك كنعبد الادسنس لا جوج، بقيت تقول لي هاد الهضرة هادي ديال ادسنس، عباده ادسنس. مزيان. امثالك والشكر للمحامي اللي راه بدا بقيام اجراءات قانونية، حيت انت بغسل الماتش هادي وما بغيتيش تحشم، وزوجي كذلك غيكون ليه معاك كلام اخر وبه وجب اعلام. والسلام عليكم. انني في ورطة يا اصدقاء، انني في ورطة. سبلينتر هاد ال commentaire وقتاش كتباتو؟ كتباتو سيادي الى نهار هذا شي شهر دابا ولا ما شهر ونص، شي شهر ونص باش كتبات هاد ال commentaire. امضرا داك القاضي ديالك فين في داك المحامي ديالك فين وصل في القضية ديالي؟ ما عندكش تهمه عليا تمام بتاتا. وندوزو لراجلك. راجلك قلتي هنايا ما بغيتيش تحشم. راجلك انت تتحشمي انت وراجل ما تتحشموش بطبيعة الحال. حتى نتوما ملي تتخرجوا وتديروا دوك الفيديوهات المخله بالحياء، مخله بالحياء vraiment. واش من هضره نهضر مع هذا الراجل هذا؟ اش من هضره؟ ثاني حاجه، انا ما كاينش هنا في المغرب، كاين في كندا. ال message اللي بغيت نوجه لك، واخا غادي تدعيني، انا ما كاينش دابا هنايا، كاين في كندا وما غاديش نجي حتى من هنا واحد 10 سنين. يا سميره، سمير والليل، اسمعني شنو غادي نقول لك. انا ما غاديش نليق عليك، فهمتي؟ انا راسي عمر عمر منك وعمر عليكم. ما تجيش تغمق عليا بهاد ال commentaire تقولي لي غادي نرفع عليك دعوه قضائيه. حنا تنثقوا في القضاء ديالنا، ولكن اش من شنو هي التهمة اللي داير؟ شنو هي التهمة اللي داير؟ والناس الا سبات في les commentaires عطات الراي ديالها. انا ما تنقولش للناس سبوه، راه واخا هكاك، واخا تديروا دوك الفيديو تنطلب لك انا بالهداية في الاخر الفيديو. كملي الفيديو وتسمعيني تنطلب لك بالهداية باش تجي باغا تصيفط ولد بلادك للسجن وفيديوهات دايراهم وانت موافقة عليهم. كيف يعقل؟ كيف يعقل اصدقاء؟ باغا تصيفطني سمير الداودي، تخيل معايا سمير الداودي تصيفطني هنايا. تعرفوا القضية فيها شي ان وعندكم شي تشد وما تكتبوش كلنا زاكستر عندكم. I'm serious، I'm talking serious الدراري. وما حدي قلتي الحق، فواخا تشديني ولا نتشد، شد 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 شد، غادي نجبد عليك بكحلتي نتشد تشد سميرة، تشد سميرة ما دير والو. كيفاش؟ ما عندك سميرة اختي سميرة، شنو نقول لك؟ قايليني عليك، حيت اول حاجة انا ما نحتاج لا AdSense لا انت لا والو. طلعت بك ولا تقول لي طلعت بك التفاعل، انت داير هاد التفاعل عندك طالع حتى السما. اش تقولي لي امثالك؟ والشكر للمحامي. فين هو المحامي هذا اللي غادي يهز القضية ديالي هنا؟ فين هو؟ غادي يجيب محامي حتى غادي يجيب محامي blindé. شنو غتعطي محامي شي 5 المليون؟ انا نجيب دولي، نجيب محامي دولي انا. حيت علاش؟ انا ما داير والو باش تفهموا. وما تلصقيش ليا انا ديك عباد ال AdSense. انا ما تنعبد AdSense، ما سوقي فيك ما شي حال. حنا مش طالع بطوله، ولا صاحبتي ولد بلادك راه غيكون معاك حساب اخر، حتى انايا حساب اخر، والزوجة ديالي وكذلك، وما بغيتيش تحشمي، وكذلك الزوجة ديالي غتكون لها معاك كلام اخر. وبه وجب اعلام، والسلام عليكم. بسلامه سميرة، ان شاء الله يفراسكم.